الإمام علي عليه السلام وحد المسلمين كلهم، يعني من صوت من كل الطوائف. هذا بعد إلا هو يجري شر يشرط عليه إلا شفاعة أمير المؤمنين. وإذا كان فقط بالشيعة. السلام عليكم. ما ندري. نقاش حاد هذا، لا تناقش يا احمد، خريج علوم قران، لا تناقشه، لا تناقشه ابد، لا تناقشه. لا، مو بارد، مو بارد. سلام. شنو مو اساسا؟ لا، احنا سلام. إيه، احنا الشيعة عندنا هذا شفيع عندنا رب العالمين. مثل ما يقول شلون يعني يشفع للموتى واصلا رب العالمين. اي طبعا هو. بس هو اي ما سلام. احنا عندنا لا.